السلام عليكم. اليوم غتستافد من هذا الفيديو، غتستافد واحد الاستفادة واعرة بزاف بزاف. الاخوان كانوا كيسولوني على التفرقة الاسلاك اولا الخيوطه ديال البيفان مسجله، كيجيو فيها اربعة الخرجات. كيفاش تفرق الكابليات ديال البيفان في السياره؟ تفرج هذا الفيديو هذا تستافد مزيان. كيفاش غنركب الشاشة ديال السيارة وكيفاش غنركب الخيوطه ديال البيفان، كل واحد بالكابلي ديالو. راه كاين واحد اللغز تما خصك تعرفو ضروري باش يطلع لك الصوت مزيان واخا يكونوا عندك البيفان صغار. تفرج الفيديو وما تنساش ال partage و j'aime من عندك. خوك انا في الديوانه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم مع الجار ديالنا الاستاذ توفيق غنبدلوا له l'écran، غيحيد هادي وغنديروا له داك l'écran اللي شفتوها في الفيديو. ها هو كتبت ليه، احنا لبقناها ليه، ياك هكا كتقولوا؟ ياك لبقناها. من هذا الفيديو بعدك من غنبدا غنقولوها في البداية ونقولوها في التالي. في النهايه. في النهايه. تحية للناس الجرف. السيد هذا من ناس الجرف، مش من بلاصة. جرف الملحه. من بلاصة بالضبط الحي. دوار القدادره القرينيصه. تحية القرينيصه. جماعة المرابيح. اي اي موت عليها موت. الدائرة خاي والاقليم خاي سيدي قاصر. مرحبا، تحية الناس الجرف. وخويا منير واحد الاخ عندنا من هنا في الصفحة من الجرف، ديما كيقول لي دير لي dédicace. توفيق بودره والاخ منير وجميع الاخوان اللي من الجرف، تحية ليهم. غنحيدوا هادي وغنديروا l'écran. يلا على مولا. اول حاجة غنحيدو الراس هكا، نحيدو بطريقة سهلة. دابا هادي عندها الفرانات، دابا هادي عندها الفرانات. باش ت annuler الفرانات كتضرب هذا في الجنب ما بين ال cache وما بين المسجلة، تتسمع الطق. وما كيكونوا عندها شي دليبات كيجيو معاها، ولكن كيجيو مع المسجلة في الكرتونه. فين غتلقاهم دابا انت هادوك؟ هكاك ها هي شدات مزيان. من بعد مني كتضرب ال frein، كت annuler ال frein، كتنفسها شويه، ها شويه، ها هو ال frein تنفس هنا، ت annuler ال frein. دابا غنجيو لهاد الجهة هادي، عاود غن annuler ال frein. طريقه ال annuler انا قلت لك غتبقى معاها هكا، ها هو تشد، غتبقى معاها غير تنفس واحد شوية هكا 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 هكا. عاود وقف مال هكاك، صافي. هذا ديال l'antenne فكرني فيه نرجعو. عند الكابليات direct معلم هكاك. ملي حيدت الكابليات الاخوان لقيت عنده، شوف شنو لقيت عنده. انا سبق لي درت لكم فيديو على هادي. لقيت عنده واحد ال plus direct، هذا فيه الضوء واخا كيطيح ال contact فيه الضوء، وداير هذا ال fiche ديال ال poste radio يعني ديال المسجلة. نوريكم شنو داير. ها مشانتيهم مع بعضياتهم ودايرهم يعني هكا. هذا كما قلت لكم الاخوان ذاك النهار، واحد خصو يبقى فيه دايز الضوء l'ACC يعني ال mémoire، وواحد كيطفى ويشعل مع ال contact، واحد يعني مع ال contact ماشي الضربة ديال ال compteur. ال contact فيه تقريبا ثلاثة ديال الضربات، l'ACC وكاينه ال on يعني هو اللي كيشعل ال contact، وكاينه start. start هي اللي ك démarrer، النقشه الاخريه ديال ال démarreur. حنا كنديروه مع l'ACC يعني كنقولوا حنا نص contact يعني نص ضربه باش ما كيشعلش ال compteur. صافي انا دوزت له، ها هو ديال ال contact ياك، وهذا اللي غيبقى ديال ال mémoire اللي فيه الضو direct، وديال ال contact ها هو منين خديته من هذا ال fusible هذا. انا ملي غنضرب نص contact ها هو ماشي يشعل 12 فولت. هانا الاخوان دخلت له ال plus ديال لا يكون من ال contact كيطفي ويشعل مسجله. ها من خديته من هنا كما كتشوفوا فين كاين دابا الميتريك. من هنا انا نطفي ال contact غيطيح الضو، ها هو طاح الضو، ها هو طلع على 10، راه كاين اكثر من 10 غير كيبان لكم هكاك. المهم الامور ناضيه. دابا غنكملوا l'installation ديال البيفان. دابا ها هو باش نقول له يدير لي ال contact بحال اللي دار ال contact، دير الاحمر مع الاحمر، شدو مزيان ما يقطعش هكاك ما يقطعش. غنشوفو غتشعل l'écran. وخصها البلاصة فين كان السيدي. دابا هذا ال CD DVD فيها البلاصة فين كانت يعني déjà شاعله، خص يرجع ليها، ما تعاودش à zéro. ها هو غادي يقلب reading، غيقلب الدقيقة والثانيه. هي دابا 00، باقي كي mémoire حقاش السيدي. ها هو الدقيقة اللي كانت، ها هو رجع ليها، يعني ماشي من الاول. اللهم بارك، الصورة فيها يا سلام. صافي، دابا غن installer يو الكابليات ديالنا والمسائل ديالنا ديال ال bifan. كيفاش غادي تريقل ال bifan كل واحد في بلاصتو، تجيبو يعني كل واحد في الكابل ديالو. يعني هذا ديال اليمين خصو البلاصة ديالو هنايا ديال اليمين، ماشي غير shunter ال câble يعطيك الصوت صافي راه مزيان، لا، خصو هنا ديال اليمين ال R، هنا L. هادوما front، front كتعني هي الامامي، وكاين rear يعني arrière، هما اللور، هاو هادوك بوحدهم. انا نوريكم، شد لي اخي توفيق. شوف ال balance هو اللي كيفرق ما بين L وال R، فهمنا؟ اللي كديرهم في الوسط كيخدموا بربعه كاملين. الا درناه في المثال هنا في ال R، ها في المثال ها هو في ال R يخدم غير اليمين ديال اللور وديال القدام، فهمنا؟ الا درناه على L يخدم ديال اليسار اليمين ديال القدام وديال اللور، فهمنا؟ شني كيفاش غدير باش غتريقل باش تعرف ال sortie ات اللي كاينين في ال poste radio، فين كاين اليمين وفين اليسار؟ هاش غدير، غنديرو اليمين، غدور جهة اليمين ياك ال réglage، وغتجي لهنا عاوتاني عاود عدير ال front ال F، ها هما ال front، غنخدمو غير ال F ال front وال R اليمين، يعني القدام اليمني، القدام ال F، ال R هو اليمني. دابا غنجيو لهنا غنشدو واحد ال baffle، شد لي هكا اخي توفيق، هي كتصور. دابا غنشدو واحد ال baffle هو اللي عندنا وغنشوفو ال sortie ات. ال sortie ات كيكونوا اي مسجله فيها اربعه، البيضين والبنفسجي ياك، ها هما فين كاينين البنفسجي، وكاين الخضر وكاين ال gris. دابا غنبقاو نقلبو حتى نلقاو البلاصة اللي فيها الصوت. اللي فيها الصوت هي داك اليمنية ديال القدام. نشوفوا البنفسجي ما كاينش الصوت، نشوفوا ال gris حتى نطيحوا في داك اللي فيه الصوت. داك اللي فيه الصوت هو اللي غيكون مريقل عليه داك ال système اللي ريقلنا، هو ال gris. ال gris هو اليمني القدامي ديال القدام، اليمين ديال القدام. راه داكشي الاخوان كيمشي بال réglage، ماشي غير shunter الكابليه تسمع الصوت. باش تسمع الصوت ستيريو كل حاجة خصها في بلاصتها، فهمنا؟ احنا دابا درنا اليمني ديال القدام في ال gris. دابا غنرجعو لل L، ها ال R ديالنا درناه، دابا غنرجعو لل L. L هو اليسار، مزيان. غنشدو baffle ديال هذا ديال اليسار، هذا هو ديال اليسار، وغنقلبو اش من couleur اللي دايز فيه الصوت. ما كاينش، نشوفو الخضر، نشوفو الخضر، حتى الخضر ما كاينش، اذا غيكونوا الابيض، هادو هما الاخرين هكاك. وركزوا معايا الاخوان، ال gris اليمين ديال القدام والابيض اليسار ديال القدام. صافي، احنا نلصقوا ليه الكابليه تا هو. هيا دابا غنمشيو نديروهم في الوسط باش نسمعوا الصوت. ها الصوت تجمع، ها هما بجوج، ها اليمين. راه عندي التليفون اصلا ستيريو، غتسمعوا الفرق ما بين الوسط واليمين واليسار، غتسمعوها الا كنتي داير ليزيات غتسمعها. ها اليمين ها اليسار، الا كنتي داير ليزيات. راه غتسمع اليمين واليسار، لان اصلا التليفون كيصور عندي ستيريو. ها هي دابا في ال centre. دابا الاخوان غنديروا عاود R، ياك، ونشوفوا اللوراني. ال arrière هو اللور، ها هو اللور. الا بغيت نخدم اللور، عفوا، اللور هو ال arrière، ها هو هذا ال front القدام. دابا حنا مخدمين ال arrière، arrière 15، صافي. غنقلبوا على الكابل ديال 15. خليت بلاتي. خليه. ديك بلاتي بلاتي. كما شفتوا دايرين ال R اليمن ومخدمين غير اللور، يعني خصني نخدم اليمن اللوراني مزيان. عندي الكابل ديال اليمن اللوراني هو هذا. غنقلب هاد الجوج، باقي غير جوج ديال اللور، ماشي بزاف. غنقلب الخضر، هذا ما كاين شيء، اذا غادي يكون هذا هو، هذا هو هذا الاخوان. هكاك صافي، غنشانتيو الكابل ديالنا. صافي، ها حنا شانتيناه. دابا غنرجعو غنطلعو للفوق، ها هو غنديرو L ديال اللوراني، يعني ديال L باش يخدم جهة الشيفور بوحدو. عاو اللوراني، اللوراني هو باين، باقي له كابلي ديالو. صافي، غنشانتيوه، ها هو ال plus كيجي في ال simple وال moins كيجي في الخضر، كيكون green black strip، يعني الخضر مشرط بالكحل. ها هو خدم. اذا الامور تريقلات. دابا غتسمع الصويت دابا ستيريو، اي حاجة درتيها، الراديو، سمعتي الموسيقى الله يهديك، سمعتي القران، اللي بغيتي غيتسمع مزيان. هكاك صافي. يا اللهم بارك. انتم الاخوان كيفاش جاتها؟ والله الا زينات الطابلو. راه الصراحة هاد l'écran اللي كتخرج كتزين الطابلو، ما كاينش اللعب. انا شوفوا الاخوان، اللهم بارك، هانا كتصوني لك طق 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 باش كتعلمك بلي انا غنخرج دابا، بلا ما دورك عليا بيدك ولا شي حاجة. سمع ترين ترين، هذيك الترن ديالها ضروري ما شاء الله. ها هي دابا كما كتشوفوا ال réglage ديال الصوت، ها هو ال balance، ها اليمين ها اليسار. ها القدام ال front، ها اللور. يا سلام، كنديروا له هكا على حساب اللور باش يجيو مع القدام مع اللور موازين. يا سلام، طلع فيها الصوت، يا سلام. المهم هذا الراديو، يا سلام، اللهم بارك، بالصحة والراحة خويا توفيق. هو الاخ توفيق ديالنا. تبارك الله على خويا اشرف. الله يحفظك ليا اخي توفيق. احسن تريسيال في العالم. الله يكبر في بك. بالي اخي. الله يكبر بك اخي. الاخوان j'aime j'aime j'aime، الاخوان j'aime j'aime. الله j'aime. يحفظك. تقولوا الاذاعة لا. ومن هاد la chaîne بال j'aime. الله يحفظك اخي توفيق. من الله هاد يعطيك. المنبر تحية الناس الجرف الملحه. تبارك الله على الناس ديال تطوان حجر عروسه. الله يحفظك اخي توفيق. شي واحد من جرف الملحة صاحبك وعزيز عليك والفاميلا، تحية لخويا ابراهيم الاخ خويا ديال ابراهيم توفيق. اخي اخي الصغير. تحية ليك. انا مع خاصك خويا تطلع اشرف. علينا. مرحبا مرحبا بك بك. عندنا. مرحبا. تحياتي ليك. مرحبا بكم وجميع الاخوان، ونتمنى كنسلم يكون على الناس ديال جرف الملحة كاملين. تحية ليهم واحد من هذا واحد. المنبر، من هذا المنبر تحية ليهم. نتمنى يكون عجبكم الفيديو. وكنسلم على عمي جواد بيباليه. دي بابا جواد، تحياتي. الله يعطيك الصحة. يلا السلام عليكم. تحياتي لكم خوك الإخوان. انا في الديوانه. الديوانة.